تفضلي. هدول الأوراق مو للتأشيرة، هدول أوراق ملكية البيت. وهذا الزلمة خدع بنتك وخلاها توقع على الأوراق. أنت مين بتكون؟ راش؟ طيب قلي شو اللي عم بيصير؟ رح اقول لك يا مدام، انت اعدائك كتار، وهن 3 اعداء ببيتك. الاول بيكون كوندان، هو ما رح يتزوج راني لانه هو بيحبها، كان هدفه املاكها لراني. والثاني رفيقه فيكران، والعدو الثالث والعقل المدبر لهي الخطة العمة أناندي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.